مساء الخير عليكم. النهاردة عندنا حلقة جديدة مع محامين من فاندربيلت. بس قبل ما نبتدي الحلقة في عندنا بعض التنبيهات وبعض الأحداث اللي هتحصل مع المحبة سنتر في الكام أسبوع الجايين، أحب أنوه عليهم. أول حاجة، السبت الجاي في المكتب اللي هو بتاع 701 ميرفيسبورو من الساعة 10 للساعة 12 هيكون في اللي حد عايز يملى ابلكيشن لشغل موجود، حد عايز لطلبة الجامعة أو حد عايز ريزوميه ممكن، ولطلبة الجامعة الابلكيشنات أو المساعدات لطلبة الجامعة. يوم الحد الجاي غالبا هيكون معانا اللي هم بتوع ناشفيل فود. لسه ما عملناش كونفيرم معاهم، ف يعني على يوم الاثنين او الثلاث ليديا هتنزل الموضوع على اللينك بتاع المحبة سنتر. يوم اكتوبر 26 هيبتدي الكلاسز بتاعت البيزنس. لازم تسجل نفسك علشان تاخد رقم لزوم وعلشان تعرف المواضيع ايه. الكلاس ده هيبقى 3 مرات، كل يوم 3، وبعديها هيبقى فيه مساعدة للي عايز يعني يستفيد في سواء في البيزنس بتاعه أو عايز يغير حاجة أو عايز يبتدي حاجة في البيزنس. اليوم السبت الجاي من الساعة 6 للساعة 8 في هنعمل في بارك موجود في ناشفيل. ليديا هتنزل العنوان. فيلم باب الحديد اللي هو بتاع فريد شوقي ويوسف شاهين المخرج، ما الناس الكبار عارفينه. الفيلم ده هيكون بيتعرض في الهواء الطلق، فاللي هيجي يشرفنا بس يكونوا جايبين كراسي للقعاد أو ملايات يقعدوا على الأرض. وطبعا احنا أو المحبة سنتر هتجيب لب وباب كورن، وهيبقى فيه شاي وقهوة مجانا لكل الناس. هي الفكرة كلها فرصة إن الناس تطلع ويقعدوا مع بعض حوالي ساعتين، ساعتين ونص، يعني الناس تخرج من البيت. يوم 6 نوفمبر في المكتبة العامة هيكون في كل طلبة ثانوي من جريد 9 لأب، أي يعني 9 10 11 12. هيكون في من الساعة 10 الصبح للساعة 2 بعد الظهر مساعدة، واللي تعرفك ازاي تخش الجامعة، الجامعات ايه متطلباتها. هيكون عندنا معلومات من كذا جامعة وهنوريهم لكم ونوريكم الفروق ما بين الجامعات وازاي تختار. و يعني بالذات للآباء والأمهات، اهتموا ان اولادكم يروحوا اليوم ده وانتوا تعالوا معاهم، لان ده هيوسع النطاق بتاعهم ان هم يعرفوا يعملوا ايه، ازاي يخشوا الجامعة، ازاي يتعاملوا مع الجامعة. كل التفاصيل دي هتكون موجودة. يوم الكلام ده 6 نوفمبر هتبقى من 10 الصبح ل2 بعد الظهر، هيبقى يعتبر يوم طويل. الأربع اللي جاي هيبقى عندنا على زوم ميتنج مع واحدة سيدة من الهند، هي هندية ومن الهند. فالزوم ده هيبقى من الساعة 7 للساعة 8. الست دي عملت شبه يعني ثورة على قدها، انها كانت شغالة في مصنع وعملت يونيون، عملت اللي هو زي الاتحاد او نقابة للمصنع، و يعني نجحت نجاح جامد. فهي تقريبا بتلف في دول كتيرة، هي موجودة في أمريكا، بتشرح للناس ازاي في المصانع الكبيرة يطالبوا بحقوقهم والحاجات دي كلها. دلوقتي أنا الميكروفون هيروح للأستاذ أشرف يقدم الضيوف بتوعنا النهاردة. الحلقة النهاردة عن المشاكل اللي بتحصل في المدارس ومع أولادنا في المدارس، وإزاي نتفاداها أو نعرف حقوقنا في حل المشاكل دي. اتفضل يا أستاذ أشرف. مساء الخير على حضراتكم. Good afternoon to you all. Thank you for coming and being with us and taking some time for المحبة Center and our audience from your busy schedule. I know that.
أنا برحب بيهم وبقول لهم وبشكرهم إن هم ادونا جزء من وقتهم للمحبة سنتر وللمتابعين المحبة سنتر عشان الأسئلة والاحتياج للموضوع دوت. النهاردة معانا 3 محاميين. معانا كارلا سوفال، هي أستاذة في قانون في كلية فاندربيلت. عندها عيادة بتدير عيادة للمحاماة، يعني بتساعد الناس لو عندهم مشاكل، بالذات في المشاكل اللي بتختص بالمدارس، الانضباط بتاع الطلبة، الحضور والانصراف، لو حد اتوقف عن الدراسة، لو حد اتطرد. وبعدين هتتكلم على متخصصة في القانون الفيدرالي بتاع التعليم، وعندها طبعا فكرة كبيرة عن التعليم الفردي اللي هو نظام التعليم اللي هو الأشخاص لوحديهم، ونظام قضايا الأحداث، الفصل في الجنح وسجل الجنح شطب الجنح دي تبقى ازاي. ودي تفصيلة هيكلمنا عليها أستاذ يوسف من خلال اللقاء، لأن الموضوع دوت شائك شوية وفي ناس كتير بتبقى عندها تساؤلات فيه. معانا كلو شوت. كلو announced رايت. كلو اوكي. كلو شوت هو طالب في السنة الثالثة بكلية حقوق في فاندربيلت برضه. هو مواطن من ناشفيل. هو حصل على الشهادة الجامعية بتاعته في المحاسبة والعلوم السياسية من جامعة واشنطن. كلو طالب في السنة الثالثة في القانون في فاندربيلت. مارس القانون والعلوم السياسية في لينجستون وريتشموند في ولاية فيرجينيا قبل ما يرجع تاني ناشفيل عشان يبدأ دراسة كلية حقوق. ومعانا طبعا ميري نجيب، هي اتولدت في مصر، جت هنا عندها 2 سنين، متربية في بيت مصري في جنوب كاليفورنيا. جت اتخرجت من جامعة في كاليفورنيا في لوس أنجلوس في علم النفس، وبعد كده جت فاندربيلت هنا. هي دلوقتي في السنة الثالثة برضه في كلية الحقوق. ومع كلو وكارلا في نفس الكلينيك بتاعتهم، مش شغالة معاهم. بعد ما تنتهي من سنتها الثالثة والأخيرة في فاندربيلت هترجع تاني كاليفورنيا عشان تمارس القانون وتبقى محامية بروفيشنال بقى. Okay, I finish my introduce for you guys. Go ahead. Thank you so much, Mr. Ashraf and Mr. Thank Yusuf, for having us. And thank you to the Al Mahaba Center for inviting us to join you this evening. هي بتشكرنا وبتشكر المحبة سنتر ان احنا دعيناهم النهارده ان يطلعوا في لايف معاهم، وبيشكرونا لوقتنا برضه. My name is Kara Suval. I direct the Youth Opportunity Clinic at Vanderbilt, and I am here with 2 of my wonderful students, Cole and Marie. هي دكتورة في جامعة فاندربيلت في القانون، ومعاها 2 من الطلبة بتوعها كلو وماري. Great. So Cole and Marie are going to present a little bit about the areas the clinic works on. And we are excited to partner with El Mahaba Center moving forward to figure out how to connect people who want legal services with our clinic. So we look forward to this partnership. هي هتسيب المايك دلوقتي لميري وكلو عشان يقدموا ايه اللي الكلينيك بتعمله بالظبط وايه التخصص بتاعها، وازاي ان هي عملت معانا عقد شراكة في المحبة سنتر وتعاون مشترك ما بيننا وما بينهم عشان يقدروا يقدموا خدماتهم لأكبر عدد من الناس. Great. Marie. السلام عليكم كلكم. أنا اسمي ماري نجيب زي ما انتوا سمعتوا. أنا اتولدت في مصر وجيت أمريكا مع عيلتي وأنا كنت 2 سنين. في كاليفورنيا أنا اتربيت في عيلة مصرية بتكلم عربي بس متخصصة شوية، يمكن يعني شويتين. إيه هي اليوث اوبورتيونيتي كلينيك؟ اليوث اوبورتيونيتي كلينيك هنا في كلية فاندربيلت بنساعد الشباب والأولاد الصغيرين في القضية بتاعة التعليم والسكن والشغل. فمين إحنا؟ إحنا مجموعة من الطلبة في السنة الأخيرة في كلية الحقوق. بنشتغل مع البروفيسور بتاعتنا وهي كمان محامية كبيرة واسمها زي ما انتوا سمعتوا كيرا.
الشغل بتاعنا ده جزء من البروجرام بتاعتنا وده سمستر كامل. كارا مهمية وهي المديرة بتاعة المركز وهي موجودة في المركز طول السنة وفي الأجازات كمان. فبنخدم مين؟ بنخدم الشباب صغير، مثلا المحبة تكلمنا تقول لنا في واحد عنده مشكلة في الشغل ولا عنده قضية، اوكي احنا نتكلم معاه ونشوف ايه القضية. في organizations كتير بتشتغل معانا زي المحبة. فالخدمة دي بكام؟ الخدمة دي من غير فلوس، احنا بنشتغل مع الشباب صغير من غير فلوس وبنساعدهم وكمان بنحاول نتقابل معاهم في أي وقت في أي مكان مناسب ليهم. فأنا هتكلم إنجليزي شوية عشان أنا ما أقدرش أتكلم عربي كتير عشان مكسرة زي ما أنتوا شفتوا. We will begin today's presentation by discussing some general education rights in Tennessee. So the Tennessee Constitution guarantees free public education to all school-age children. Both federal and Tennessee law grants parents of school-age children the right to exercise a lot of control over their child's education. For example, parents have the right to inspect and review their child's education records. They can request changes, updates, or corrections to education records if they are inaccurate or misleading, and they can review teaching materials and tests. اوكي ميري بتتكلم عن المركز بتاعهم دوت. هو طبعا رئيسة المركز اللي هي كارا زي ما قلنا، هي موجودة على طول في المكتب بتقدم الخدمات، وهو عبارة عن مشروع في فاندربيلت للطلبة اللي في السنة النهائية، ان هم بيقدموا جميع الخدمات والمساعدات مجانية لجميع اللي بيسأل. فبيعملوا شراكة مع منظمات زينا كده اللي بنقدر بيها نعرف الناس بالنشاط بتاعهم، وبيقدروا يلجأوا لهم ويقولوا لهم على المشاكل اللي عندهم. هم بيساعدوا في حاجات كتير جدا، من ضمنها طبعا حاجة مهمة قوي ان التعليم يبقى مجاني لجميع الطلبة في الناحية اللي هم بيتكلموا فيها ديت. بيساعدوا الطلبة في الأدوات بتاعتهم، بيساعدوهم في الاستشارات القانونية لو في أي مشاكل في المدارس، لو في حاجة محتاجة محامي هم ممكن يتقدموا ويتكلموا عنها. وميري بتقول بالتفصيل إيه هي أهداف والخدمات اللي بتقدمها المنظمة اللي هي برئاسة كارا. Go ahead, Mary. So Metro Nashville Public Schools, also called Metro, provide so many resources to students and their parents. These resources include the Family Resource Center, school psychologists, school social work services, a transportation program, and much more. Another one of these resources is the Student Parent Handbook, available on the Metro website, mnps.org. I think Kara sent it in the chat for all to see. The Student Parent Handbook includes information on student and parent rights in Metro schools, including parents' right to translation services, Metro policies and procedures on student records, student discipline, English language learners, and students with disabilities. And another one is strategies for helping a child who's struggling in school. So MNPS welcomes parent involvement in their children's education. Okay, I'm sorry. No. Let me translate this part. Just هم بيتكلموا عن الحاجات اللي بتختص بإدارة التعليم في ناشفيل. ايه هي الخدمات اللي بيقدموها؟ السوشيال وركر اللي هي الأعمال اللي هم بيدرسوا الحالات الاجتماعية، بيدرسوا حالات نفسية، طرق النقل والمواصلات اللي بتتوفر للطلبة، خدمات الترجمة في المدارس. كل الحاجات دي من ضمن الحاجات اللي هم بيشتركوا في العمل فيها مع المنظمة بتاعتهم. اتفضلي يا أمين. MNPS welcomes parent involvement in their children's education.
A quote from the Parent-Student Handbook says, "Engaged parents and guardians are critical to student success. The more you know, the more you can be involved, and we want you to be fully involved." With that being said, we know that can be hard for parents to figure out how the school system works and how best to be involved to support their students. So we hope this presentation and the clinic can help you figure out how to best do that. And we are, sorry, go ahead, Ashraf. اوكي هم من ضمن الحاجات اللي بيساعدوا فيها الحقوق والواجبات بتوع اولياء الامور في المدارس، ازاي هم يقدروا يساعدوهم فيها. Something else you talk about it, Mary, please. I didn't catch that. Yeah, the quote from the Parent-Student Handbook, بيقول engaged parents and guardians are critical to student success. The more you know, the more you can be involved, and we want you to be fully involved. اوكي، هو بيتكلم عن الهاند بوك دوت زي القانون او الرولز اللي بتتحط عن طريق المترو ناشفيل وعن طريق القانون الفيدرالي في التعليم. ايه هي قوة اتصال الاباء والابناء في الموضوع دوت، ازاي بيقدروا يبقوا مشتركين مع اولادهم، يقدروا يتكلموا عن اولادهم، يتكلموا عن حقوقهم. كل الحاجات دي من ضمن الخدمات اللي بتوفرها المنظمة. We're going to look more closely at two areas, specifically student discipline and students with disabilities. هيتكلموا على حاجتين، عن لو في أي طالب من الطلبة عنده نوع من أنواع الديسابيليتي اللي هو الإعاقة معينة، والديسيبلين. I can't explain the discipline, ميري. فحد يعمل حاجة غلط في المدرسة وبعدين discipline like okay, discipline يعني لما يبقى في حاجة غلط هو بيعملها في المدرسة، ايه هي الوسيلة اللي نقدر نصلحها بيها، وازاي نتابع الموضوع دوت من خلال متابعة الطالب وتوجيهه ازاي. فازاي ممكن اساعد؟ The clinic can be a resource in a lot of different ways for education problems. We're happy to help families figure out issues related to their child's education. اوكي، بيقدروا يساعدوا العائلات في موضوع التعليم بالنسبة لأولادهم، ويقدروا يقولوا لهم ايه هي الخطوات اللي يقوموا بيها عشان يبقى الموضوع دوت يتم بصورة إيجابية. So for example ممكن نساعد نتكلم ونسأل الريكوردز، ممكن نسأل ونساعد support من المدرسة، ممكن نكلم الناس من MNPS نسألهم حاجات كمان and much more. Even if you're not sure what you might need help with, we can help point you in the right direction. اوكي، زي ما انتم شايفين بيقدروا يساعدوا يشوفوا الريكورد بتاع الطلبة، النتائج بتاعتهم عاملة ازاي، الارقام بتاعتهم عاملة ازاي، واللي بيها لو انتوا عندكم اي احتياج او سؤال في الموضوع ده تقدروا تتصلوا بيهم وهم يوجهوكوا يقولوا لكم تعملوا ايه بالظبط. ففي الأول خلينا نتكلم على ال student discipline. The student parent handbook has a detailed summary of Metro's student discipline policies and procedures. اوكي، هيتكلموا الاول على الاجراءات اللي بيتم اتخاذها من خلال للطلبه اللي بيعملوا حاجات غلط او في حاجه مشكله عملوها، وازاي بيوجهوهم، هيقدروا يوجهوهم يعني. ففي حاجه اسمها the discipline table. The discipline table, so teachers and the school staff can't just discipline students for whatever they want. In MNPS, they must follow the Metro's discipline table when disciplining the students. طبعا في حاجة اسمها ترابيزة المساعدات، أو إزاي
لما ييجوا يحكموا على حاجة معينة الطالب عملها غلط ازاي الحكم عليهم، وما ينفعش ان اي حد يوجه الطالب توجيه معين عشان عمل حاجة غلط. لا، في حاجة اسمها تيبل ديسيبلين، دي زي لجنة هي اللي بتتخذ الإجراء المناسب للطالب دوت وإيه اللي ممكن يعملوه معاه. فالديسيبلين تيبل دي عندها 5 levels of inappropriate student behavior from minor level 1 to severe level 5. The table lists different disciplinary responses available to teachers and school staff. اوكي، طبعا اللجنة ديت فيها 5 مستويات، كل مستوى بيبقى مختص بمرحلة معينة من مراحل الفعل الخاطئ دوت من خلال الطالب، وهم اللي بيحكموا ويشوفوا التوجيه اللي يوجهوه ايه للطالب ده. فالديسيبلينري ريسبونس للماينر ليفل 1 behavior بس بيقولوا للبيرنت ايه اللي حصل، بس واحدة severe level 5 behavior يعني can result in suspension or expulsion from school. اوكي، الليفلز ديت يا جماعه مستويات الخطا اللي بيتم عن طريق الطالب. اول ليفل دوت اللي هو الاسلوب او الطريقه بتاعته، البيهيفير، الفعل اللي عمله ايه هو، الخطا اللي عمله. بعد كده بتوصل لمرحله ال5 ودي بتبقى اصعب حاجه طبعا، ساعات بتوصل للفصل من المدارس او الايقاف. Suspension or expulsion are never required except for the severe level 5 behavior. But an in-school suspension can be given to lower level behaviors, but with notice to the parents for any suspension that lasts more than 1 day. اوكي، اي ايقاف من المدرسه لازم بيتبلغ بيه اولياء الامور، وبيبلغوهم ايه هو الفعل اللي حصل من الطالب ان هو ياخد السسبنشن دوت او الايقاف من المدرسه. If your child is suspended لسه عنده rights such as the right to have the principal المدير يكلمهم explain the reasons for the suspension. طبعا لو الطالب خد ايقاف لسه عنده فرصه ان هو يتكلموا مع ناظر المدرسه يشوفوا ايه سبب الايقاف دوت، ويشوفوا الحلول اللي ممكن هم يعملوها والطالب يعملها عشان موضوع الايقاف دوت. A suspension أكتر من 10 يوم is considered an expulsion. In this case, the parents يقدروا يكلموا محامية ويخليهم يروحوا represent them في الappeal. اوكي، لو الايقاف دوت وصل ل10 ايام يبقى هم كده محتاجين يروحوا لمحامي عشان يعملوا زي نقض على القرار دوت، او يحاولوا يتناقشوا في القرار اللي هم خدوه ضد ابنهم او بنتهم. فازاي احنا ممكن نساعد مع student discipline? The Youth Opportunity Clinic can be helpful to parents and students in the school discipline context. So, for example, the clinic can represent students in the expulsion appeals process زي أنا قلت دلوقتي. والclinic ممكن يساعد parents to ensure that their child continues to receive educational services while suspended. اوكي، وطبعا من ضمن الحاجات ديت ان الاهالي واولياء الامور بيبقى ليهم الحق ان ابنهم يستلم تعليم معين حتى خلال الايقاف دوت بطريقه ما او اخرى هم اللي بيحددوها. يعني حتى لو الطالب موقوف عن المدرسه وما بيروحش، ليه الحقوق ان هو برضو يستمر ان هو يتلقى التعليم بتاعه. فدلوقتي انا هخلي كول يتكلم شويه على ال students with disabilities. So Cole, go ahead, take it away. اوكي، دلوقتي هتخلي كول يتكلم على الاطفال او الطلبه اللي عندهم نوع من انواع الاعاقه. Thank you, Marie, and thank you, Mr. Ashraf. I want to begin by saying thank you
to El Mahaba for having us again. Just to reiterate what Kara said, my name is Kolshot, and as Marie mentioned, I will be discussing some rights that belong to parents and students with disabilities, parents of students with disabilities. كل بيشكرنا ان هو معانا النهارده، وبيشكر ميري، وهيتكلم شويه على موضوع حقوق الطلبه اللي عندهم اي نوع من انواع الاعاقه، وللوالدين برضو معلومات مهمه جدا. So sometimes students have a hard time learning or following a school's expectations because of a disability. But fortunately, students with disabilities have unique education-related rights under federal law. اوكي، في احيان كتير نسبة تحصيل الطلبة اللي عندهم اعاقة معينة بتبقى فيها مشاكل شوية، او نسبة التحصيل بتاعتهم للعلوم اللي بتدرس لهم. بس هو في ادوات كتير قوي للطلبة دي والاهاليهم ممكن يستخدموها، ودي حقوق وقوانين فيدرالية، يعني مش واحد بمزاجه كده اللي عاملها، لا ده قانون فيدرالي الخاص بتعليم الطلبة اللي عندهم أي نوع من أنواع الإعاقة. Federal law also defines the word disability quite broadly for purposes of these additional rights, such that many students may qualify for these additional rights for many different reasons. طبعا كلمة الإعاقة ديت مش شرط تكون الإعاقة اللي احنا فاهمينها، لا، في نسب معينة في الفهم والتحصيل بتواجه الطلبة ديت، بتبقى واقفة قدامهم ان هم يحصلوا المواد بتاعتهم، والناس دي عندها حقوق فيدرالية قانونية لازم كلنا نبقى عارفينها. لأسباب كتير قوي ممكن الطالب يكون متأخر في التحصيل بتاع العلوم، مش شرط ان هو يكون عنده disability، لا، في اسباب تانية. لذلك هم اتعاملوا مع كلمة disability دي في القانون الفيدرالي بطريقة مختلفة شوية عن الديسابيليتي اللي احنا فاهمينها او الإعاقة اللي احنا نفهمها. So for purposes of our discussion today, think of disability as either a physical or a psychological impairment that disrupts a student's ability to learn. اوكي، من ضمنها ايه هي الاسباب اللي بتخلي الطلبة دول يتأخروا في تحصيل العلم؟ بيبقى في اسباب كتير جدا، مش شرط يكون الطالب هو السبب فيها، لا، ممكن تكون اسباب محيطة بيه. Mary, if I did translate any kind of expression wrong, please correct me. Okay? Thank you. Got it. Thank you. Students with disabilities have the right to what's called an individualized education program. الطلبة اللي عندهم إعاقة من النوع دوت عندهم الحق في حاجة اسمها التعليم الفردي، اللي هو واحد لواحد، يعني يبقى قاعد معاه مدرس لوحده. These plans are designed by teachers, school administrators, healthcare providers, parents, and the student. They're designed by all of those people as a team. اوكي، كل البلانز ديت، الخطط ديت بتبقى بتتعمل من خلال مدرسين، دكاترة نفسيين، أولياء الأمور نفسهم، نظار المدارس ومديرين المدارس. Individual learning plans are designed to meet a child's unique needs. They can provide students with extra supports, like having a second specially trained teacher in the classroom with the student, or getting extra learning opportunities in small groups. ممكن الطلبة دول يحصلوا على مساعدة إضافية، وده من خلال وجودهم في الفصل، بيبقى في حد معاهم في الفصل ومع المدرس بيديهم المعلومات بالطريقة اللي هم يفهموها، أو بياخدوا الطالب أثناء حصص معينة في أوقات معينة بيشارك مع طلبة تاني عندهم نفس الحالة زيه، ويبتدوا يعلموهم تعليم فردي اللي هو واحد لواحد، بحيث ان هم يتأكدوا
ان الطالب فهم وقدر يحصل العلم اللي المفروض هو حصله. These individual learning plans also often have accommodations, which means changes or modifications to the way things are normally done in the classroom. For example, these modifications might include reducing the length of assignments, giving students extra time to complete assignments, and other things of that nature. من ضمن الحاجات ديت ان هم ممكن يقللوا كم الواجبات اللي الطلبه دول بياخدوها اللي عندهم مشكله في التحصيل بتاعهم. مش هنقدر بقى دلوقتي ان احنا نقول عليهم ان هم عندهم disability او اعاقه، لا احنا هنقول عليهم اللي هم عندهم مشكله في تحصيل المواد. بيقللوا الواجبات عليهم، بيدوهم وقت اكتر عشان يعملوا الاساينمنت او الواجبات بتاعتهم. ووسائل تانية كتير قوي احنا ممكن نكون ما نعرفهاش، ودي الفرصة ان احنا نسأل ناس متخصصة زي دول دلوقتي لو عندنا ابن او ابنة عندهم نفس المشاكل. Importantly, for our purposes today, parents have the right to request that a school assess their child for a disability. And if that assessment shows that the child does have a disability, the school will create an individual learning plan for the child. اوكي، لو اي حد مننا عنده ابن او ابنة عندهم نفس الظروف ديت او عندهم الظروف ديت، من حقهم كأولياء امور ان هم يروحوا لإدارة المدرسة عشان يطلبوا ان الحاجات دي تتم مع اولادهم. يعني ما يسكتوش، هم عارفين ان في مشكلة عند الولد في التحصيل بتاعه، لا يروحوا للمدرسة ويطالبوهم. المدرسة من واجبها ان هي توفر الوسيلة والطريقة اللي تحل بيها المشكلة بتاعت الطالب ديت، سواء زي ما قلنا ان هم يبقى في تعليم فردي معاه، يبقى في تقليل واجبات ياخدوا وقت اكتر من الطلبة العاديين في حل الواجب. حاجات كتير قوي ممكن نطالب بيها ودي من حقنا. Students with disabilities also have unique rights related to student discipline. الطلبة اللي من النوع دوت عندهم حقوق معينة طبعا مميزة جدا ان هي يطالب بيها يعني. فمن فضلكم هنعرف ايه هي دي دلوقتي. Federal law, for example, limits the amount of time a student may be suspended from school for behavior related to his or her disability. طبعا القانون الفيدرالي بيشترط ان الطالب او الطالبة اللي عندهم إعاقة معينة لو خدوا وقف من المدرسة، اتوقفوا عن الدراسة او لوقت معين، ان هم من حقهم ان هم ما ينفذوش الوقف دوت لو كان الفعل او الغلط اللي عمله الطالب بسبب الإعاقة اللي عنده. Can you give us a specific example please؟ أنا سألته يدينا مثل بالتحديد عشان نبقى فاهمين الحتة دي. Yeah, just give us an example about, in this area. Sure. Yes. So if a student, one disability, for example, might be ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. And I think if a student were suspended for a behavior that stemmed from that disability, then the amount of time that student could be suspended would be limited because it stemmed from a qualifying disability under federal law. اوكي، بيقول مثلا عنده اكتيفيتي زياده، يعني الطالب شقي شويه. الشقاوه دي ما يتحكمش عليها ان هو بسبب ان هو شقي وخلاص او ما بيسمعش الكلام، لا ممكن تكون الشقاوه دي بسبب او في سبب معين للشقاوه ديت، من ضمنها اسباب كتير جدا، فما يتطبقش عليه الحكم
او العقاب اللي بيطبق على الطالب العادي اللي ما بيسمعش الكلام او شقي بطبيعته. دي حاجة ودي حاجة تانية خالص. Mary, did I explain it right? Necessarily, you know, did I explain? أستاذ أشرف. That was great. Okay. أنا بس عايز أقول حاجة. I want to say something. ال ADHD اللي احنا بنقول عندهم كهرباء زيادة، الأولاد اللي احنا بنقول عليهم عندهم كهرباء زيادة، التعبير المصري بتاعها. بس. Okay. That's it. Federal law also mandates the use of what are called individual behavior improvement plans to help create an environment where students with disabilities can learn. من ضمن الأحكام الفيدرالية في الموضوع دوت، ودي حاجة مهمة جدا لازم نعرفها يا جماعة، إن في خطة معينة للطلبة اللي عندهم الأفعال أو المجهود الزيادة أو الشقاوة جامدة قوي، زي ما أستاذ يوسف قال بيبقى عندهم الكهرباء عالية شوية. ده تعبير طبعا إحنا عارفينه، لكن هم عندهم ليه مسمى تاني. بس في خطة معينة لتوجيه الطلبة دول، فنخلي بالنا ان الموضوع ده يحصل مع اولادنا كويس جدا، ولو ما حصلش لازم نتكلم ونقول، لان الموضوع ما ينفعش يعدي كده، يأثر ممكن على حياته في المستقبل. Go ahead, Chloe. And so the Youth Opportunity Clinic at Vanderbilt can help parents of students with a disability in a number of ways. ممكن طبعا المساعدة من المكتب بتاعهم أو من الكلينيك العيادة بتاعتهم تساعد أولياء الأمور إزاي يقدروا يحلوا المشكلة دي. So, for example, we can help, the clinic can help ensure that a child receives an assessment for an individual learning plan. اوكي، طبعا من ضمن الحاجات ديت ان هم يتاكدوا ان الطلبه اولياء الامور بيستلموا زي ورق مكتوب او تقرير مكتوب ازاي ابنه بيتم معالجته، او ازاي الخطوات اللي بتتخذ مع ابنه او بنته اللي بتختص بالمشكله اللي هي عنده. And when a child's learning plan is created, the clinic can help make sure that both the parent's input and the child's input is heard during that process. So, for example, I apologize, Mr. Ashraf. No problem, it's okay. واللي من ضمنها الوسيلة بيساعدوا ولي الأمر وبيساعدوا الطفل نفسه إن لما بيتعمل البراكتس دوت أو الستيتمنت ديت إن هو رأيهم يتسمع، ما يبقاش زي قانون يتحط وهم المفروض يسمعوه خلاص، لا، هم ليهم رأي في الوسيلة اللي هيتم علاج الطالب بيها. So, in fact, Marie and I are currently preparing to represent a parent and her child in an upcoming meeting about this very thing, an individual learning plan. هو ماريا بيجهزوا دلوقتي زي بروجرام أو ملف بيختص بموضوع ازاي يساعدوا الوالدين اولياء الامور او الطلبه ازاي يتم تطبيق مراحل علاجهم او توجيههم من خلال المدرسه. One important thing I should mention about students with disabilities is that parents maintain control throughout the process. They can start the assessment process, but then decide ultimately not to go ahead with it if they are unhappy with the school's plan. من ضمن الحاجات اللي من حق الوالدين ان هم يتخذوها ان هم يقدروا يوقفوا البرنامج ده لو هم مش مقتنعين بيه، لو الطالب مش مستريح فيه او تعبان فيه او في اثناء الاداء يعني في المرحله ديت، من حقهم ان هم يوقفوا البروجرام ده فورا لو هم مش موافقين عليه. The most important takeaway I should say is that parents maintain a lot of control, and the clinic can be helpful in navigating the process if a parent has a child with a disability. طبعا الوالدين اولياء الامور ليهم الحق والتحكم التام
في موضوع البروجرام دوت، البرنامج اللي بيتطبق مع ابنه، ودي من ضمن الحاجات اللي بتساعد فيها الكلينيك، العيادة اللي هم شغالين فيها. The last section, or the last section that we want to discuss this afternoon are ways that the Youth Opportunity Clinic can help teens and young adults more generally. وطبعا هي من ضمن المساعدات اللي بيساعدوها مع دوت الطلبة والشباب الصغيرين اللي بيبقى محتاجين مساعدة في المدارس. Some of the young people that El-Mahaba might work with now or in the future may be involved with the juvenile justice system. من ضمن الحاجات اللي ممكن يكون احنا مشتركين فيها ان احنا نعرف ناس كتير عندهم مشاكل في المواضيع ديت، وازاي نقدر نوجههم ان هم يروحوا يطلبوا مساعدتهم. And a natural question that comes from involvement with the juvenile justice system is how that involvement will affect the rest of that young person's life beyond the initial involvement. طبعا من ضمن الحاجات ازاي القانون دوت، او لو كان اتخذ في حقه اي نوع من انواع الاحكام من خلال المدرسة، ازاي بتأثر على حياته العملية والمستقبل بتاعه بوجه عام. طبعا في قرارات ممكن تتخذ في حقوق الطلبة او الشباب الصغيرين زي ثانوي او اعدادي، اخر سنة في اعدادي. الحاجات ديت ممكن تأثر في حياتهم وفي مستقبلهم. احنا ما بنبقاش واخدين بالنا من الحاجات ديت، بس طبعا لو عرضنا المشكلة دي على ناس مختصة زيهم هيقدروا اللي بيها يساعدونا. Having a criminal case, or what's called a delinquency adjudication as a young person, can affect other areas of someone's life. For example, it can have negative consequences in housing, in employment, and other areas. طبعا اي جريمة او حاجة بتخش في الريكورد بتاع الطالب او بتأثر في حاجات كتير قوي في حياته. ممكن تأثر ان هو يقدر ياخد بيت، تأثر في الشغل بتاعه، ممكن تأثر في الناس اللي حواليه. وطبعا دي حاجات بتبقى مهمة جدا. أستاذ يوسف كنا اتكلمنا في نقطة قبل البرنامج، ان حضرتك هتقول لو في اي جريمة ارتكبت، في حاجات بتتلغي وفي حاجات ما بتتلغيش. ايه اللي بتلغي وايه اللي ما بتتلغيش؟ I just ask Mr. Yusuf. He have some kind of knowledge about the immigrant, and how to have alignment, all this stuff. He know. اتفضل يا أستاذ يوسف. Well, many of our the underage in our community, when they have an issue with the law, they need to sometimes they need to do Spanish, or if they are over the age but still they need to do Spanish to their cases. Unfortunately, we know Spanish, its meaning, at least it's not been seen by the regular authority, like work or police officer or something. It's been seen by the federal officer. Unfortunately, these type of record must be clear with the immigration. So many people, they think when they have Spanish in their record, that is, it's been waived out, it's been dismissed or no longer in the system. But in reality, especially because we are foreigner and we have to go through processing of immigration, especially this, even if it's a juvenile, it has to be presented to the immigration. It's just for purpose of knowledge, not punishment to the person. How
do you think immigration has the right for this type of paper, since we all know the juvenile record should be sealed and nobody knows about it, and I'm really glad that you raised that, Mr. Yusuf, because you're absolutely correct that for expungement, you need to be thinking about immigration consequences. So sometimes it's actually better not to get something expunged yet, or to make sure you have all the records before it's expunged. اتفضل ترجم استاذ يوسف، اتفضل قول لنا اللي حضرتك اتكلمت فيه دلوقتي والرد بتاعها عليك. Because you're right, the immigration agency can still ask about the underlying conduct, even if the records are erased. And what you don't want to have happen is needing to explain what happened, but then they don't have the records to back you up. So you need to be speaking with lawyers like our clinic, or like other lawyers who know how these two systems intersect, how they connect, to know whether and how it's safe to expunge something and what you need to do to get yourself in the best possible position. And that definitely involves coordinating with the immigration piece. السؤال اللي أنا سألته، في ناس بالذات الأولاد اللي تحت السن 18 لما بيعملوا مشكلة أو أي حاجة بتتعمل كلمة اكسبانشمنت إن هم بياخدوا الحاجة وبيشيلوها من السيستم، بس بتوع الإميجريشن بيبقوا عارفينها، أو بالنسبة حتى لواحد كبير بتحصل نفس الموضوع. المشكلة اللي بتحصل إن الشخص لو ما معهوش الريكورد بتاع الحادثة دي بيبقى عنده مشكلة مع الإميجريشن ولازم يشرح الحاجة والكلام من ده كله. فالإجابة اللي جات لنا أولا دي معترف بيها إنها مشكلة، يستحسن إن الشخص الأول يحتفظ بالريكورد أو يعمل كوبي من الحاجات اللي هي كانت معاه قبل الإكسبانشمنت. ليه المشكلة بتحصل لما بتعمل الإكسبانشمنت ده اللي هو إلغاء الحاجة من السيستم، إن الحاجة ما تقدرش تطلعها تاني وتقول ده حصل كذا والقاضي قال كذا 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 كذا. فأي شخص عنده أي مشكلة وهيروح لمحامي أو يقدر يروح للكلينيك ده، أهم حاجة إن هو قبل ما يعمل اكسبانشمنت يعمل كوبي من المحكمة وكل حاجة ويحتفظ بيها، وطبعا يفضل إن يحتفظ بيها على التليفون وعلى الإيميل على أساس لو حاجة ضاعت يستعمل، علشان دي تساعده في الإميجريشن. دي مهمة جدا للأولاد اللي تحت 18 اللي عندهم مشاكل أو لأي واحد عادي. Thank you. Go ahead. Thank you, Mr. Youssef. So just to reiterate, the Youth Opportunity Clinic can be helpful for young adults, and that means both teenagers under 18, but also young adults well into their 20s. We can be helpful with respect to the expungement process and navigating that process, including the various other contexts in which a criminal record can have consequences. طبعا هم ليهم يعني بيقدروا يساعدوا حتى الناس 18 سنة وحتى اللي بيوصلوا لغاية قبل سن 20 سنة في أي أحكام قضائية اتخذت ضدهم. الحاجات ديت زي ما أستاذ يوسف قال، إيه الحاجات اللي بتفضل موجودة في تاريخك عندهم، الحاجات اللي بتقدر الحكومات الفيدرالية تشوفها، وإيه الحاجات اللي يقدر لو قدمت أنت في شغل ما تبانش فيها الحاجات ديت أو بيت أو الكلام ده كله، إلا إذا رحت لحاجة فيها حكومة فيدرالية. دول الوحيدين اللي بيقدروا يشوفوا لو عليك أحكام زي كده. وطبعا الإكسبانشمنت دوت زي إيه اللي هو يوقفوا القرار أو يوقفوا الحكم أو يلغوا الحكم من عليك. That is the end of our prepared remarks for this afternoon. Our contact information, as I hope you saw, is in the comments section. We can also, of course, be contacted through El Mahaba.
while we don't have on-site translation services at Vanderbilt, we can certainly arrange for translation if you would like to contact us and would like to see if we can be helpful. So we will do everything in our power to meet your needs with respect to translation. طبعا هم بيرحبوا باي حد من خلال المحبة سنتر انه يتصل بينا واحنا نحدد ميعاد معاهم او يتصل بيهم على طول. هم هيسيبوا تليفوناتهم والعنوان بتاعهم تحت في التعليقات. ليديا ممكن تكتبه. طبعا هم دلوقتي ما عندهمش موضوع الترجمة الفورية لما يكون معاهم، بس هم ممكن طبعا لو حد بيتكلم عربي هيقدروا يتصلوا بحد ويحددوا ان ممكن حد يقعد معاهم يترجم. Can we move on for the first question, which I think you guys cover most of the question we have, but I would like to ask a specific question. What are some issues in the school that individual may face that require a lawyer or need a legal advice? أنا سألتهم قلت لهم طبعا إيه هي المشاكل اللي ممكن تحصل في المدارس اللي بيواجهها الأفراد أو الطلبة أو أولياء الأمور اللي هي فعلا ممكن تكون بتحتاج لمحامي يقف معاهم، لأن أنت مش كل مشكلة في المدرسة طبعا هتروح متصل بيهم تقول لهم المدرس طلع الواد من الفصل، المدرس بيعامل الواد وحش، كل الكلام دوت لا. فأنا عشان كده بسأل سؤال محدد، إيه هي المشاكل اللي ممكن نستعين فيها بمحامي؟ So there are two main areas, which are what Cole and Marie spoke about. One is if your child is in trouble in school. Either they keep getting sort of small suspensions, even lots of small in-school suspensions, and you either want to fight it or you want to get to the bottom of it. That's something we can be helpful with. And certainly if a child is having bigger issues, is maybe getting suspended for a longer term, there's a way to appeal that, to challenge that. And it can be very helpful to have a lawyer by your side, preparing to make sure that all of the parents' concerns and the parent and students' positions are heard. طبعا هي بتقول طبعا من ضمن المشاكل اللي بتحتاج ان انت بتبقى محتاج فعلا محامي عشان يتأكد من ان الاجراءات اللي اتخذت ضد ابنك او بنتك اجراءات صحيحة. طبعا اجراءات الوقف لفترات طويله، يعني موقوف عن المدرسه لمده 15 يوم مثلا، لمده اسبوعين، 3 اسابيع، فتره معينه طويله، ده بسبب خناقات عملها، مشاكل، حاجات اكبر بقى بكتير مش عايزين بقى نعد هي المشاكل. طبعا تداخل او زي كده ما بيقولوا عننا في مصر بيزوغ من المدرسه كتير، ما بيجيش، الاولياء الامور ما بيبقوش عارفين اذا كان راح المدرسه او لا. كل الحاجات ديت بتتخذ في حق الطلبه اجراءات وقرارات معينه، لازم يكون في محامي معاك عشان يتاكد ان العقوبات اللي على الطلبه دي تكون صحيحه وقانونيه فيدراليه. Right. And the second area is if a student is really struggling in school, either with learning or with behavior, or with psychological concerns that are getting in the way of them doing well in school. And the parent wants to know, what are my rights? What are the next steps? And how do I advocate for my child? اوكي عظيم. بتقول طبعا من ضمن المشاكل اللي بنحتاج فيها لمحامي تاني برضو، في مشاكل بتبقى مع الطفل نفسه، التحصيل بتاعه، مشاكل نفسية عنده، في حاجات معينة بيحتاجها أثناء الدراسة، فممكن اللي حواليه أو حد يحكم عليه حكم غلط، يقول إن هو شقي مثلا، زي ما قلنا كده في موضوع الشقاوة الزيادة عن اللزوم أو عدم سماع الكلام، فممكن اللي يحكم عليه يبقى الحكم بتاعه خاطئ، مش مستبعد طبعا. فدي من ضمن الحاجات اللي المفروض نسأل فيها ونعرف ايه حقوقنا بالظبط وايه واجباتنا في الموضوع ده. And in that situation, we can help the parent know what their rights are, or we could even represent them, go with them to the meetings and be involved in the process as well. وطبعا دي من ضمن الحاجات يا بيقولوا لأولياء الأمور ايه هي حقوقهم بالظبط، ايه اللي المفروض يطالبوا بيه،
لدرجة ان هم ممكن يروحوا معاه او يمثلوه قدام الجهات المختصة بتاعة التعليم عشان ينقضوا القرار ده. Okay, move to the second question. Can you provide us like two cases happen and they got success with the result, and maybe another example doesn't get success with you guys? I know it's hard. You don't need to say any names, but or a specific situation, but we need to know how the script go for these two cases or three cases. In this way, maybe it can, accommodate, the problem with one of the parents watching us. أنا سألتها يعني قلت لها تقول لنا على مثل أو اتنين بدون أسماء طبعا عشان ما يبقاش في إحراج لمشاكل فعلا هم حصلوا، هم كانوا يعني involve فيها يعني، ودي حاجة ممكن تفيد الناس اللي بيشاهدونا. Go ahead, ma'am. Sure. So one example is a young teenage girl who was expelled for getting into a fight outside of school at dismissal and representing her and her parent in the expulsion hearing. And I think that's an interesting example because it was an example in which we lost the expulsion appeal. She was still expelled, but we are continuing to work with the family and the student to make sure she's going to an alternative school and that she's getting supports she needs, that she can still make progress toward graduation, even though the outcome of that wasn't good. So that sort of combines a situation where part of it wasn't good and then you pivot and you try to find other ways to support a student. طبعا هي عندها مثل كان في مشكلة مع بنت أو طالبة يعني اتوقفت واترفضت من المدرسة بسبب أفعال معينة عملتها في المدرسة ومشاكل. هم طبعا وقفوا معاها لغاية ما اتأكدوا إن هي راحت مكان تاني بدأت تتلقى فيه تعليمها. هو طبعا كان حاجة يعني زي ما بيقولوا عندنا كده سلاح ذو حدين، بس هم اللي قدروا يعملوه ان هم يقفوا جنب الطالبة ديت عشان يتأكدوا ان هي بتتعلم وبتتلقى تعليم بطريقة صحيحة عشان تساعدها في مستقبلها. الموضوع مش النهاية ان هي اتفصلت من المدرسة لأي سبب من الأسباب او الكلام دوت. هم وقفوا مع الطالبة لغاية ما قدرت ان هي حتى تروح مكان تاني تقدر تتعلم فيه او مدرسة تانية. And another quick example is a young man who was having a very hard time keeping up with school. And we were able to work with him and his parent to make the decision about whether to get him assessed to learn that he had a disability. And then we went with that family to these planning meetings to make sure that the parent and the student's perspectives and concerns were part of the plan that the school came up with. اوكي، طبعا مثل تاني كان في طالب عنده إعاقة معينة، مش لازم الإعاقة دي تكون ظاهرة، بس هم قدروا ان هم يحضروا مع الطالب، يحضروا مع الوالدين، اتأكدوا ان كل الخطوات المتبعة معاه في تعليمه او توجيهه بطريقة تانية صحيحة غير الطلبة التانيين كانت طريقة سليمة ومناسبة وقانونية في نفس الوقت. وده مثل حصل معاهم بالفعل. اوكي. Well, just so we're mindful of time, I want to wrap this up and thank you all for joining us today. I just want to clarify that your clinic works in counties that are not just Davidson, correct? We do. We work in Middle Tennessee. So if we can drive there within, let's say, 45 minutes, you're probably within an area we're happy to work with. But if you have a question about that, feel free to send an email. And a lot of these processes, a lot of these rights that we talked about are actually either Tennessee laws or federal laws. So we focused on a few MNPS policies, but a lot of these things apply in other counties as well. Okay. And you all operate not just in public schools, but also private schools and charter? Charter schools, yes. Private schools, it's a much more complicated topic because a lot of the laws only apply to public education. Okay. People should feel free to reach out. We always want to make sure parents know as much as possible about their child's education, but not all of the information we shared will apply if it's a private school.
We have a case. Mr. Yusuf, sorry, can you we need to translate, explain please, it. what Lydia just asked, please, if you can? What counties they operate in and whether or not they support people who are not in public schools, like private. هم ليديا سألتها سؤالين، قالت لها يقدروا يساعدوا ناس في أنحاء تينيسي ولا برضو في ناشفيل بس؟ قالت لها لا، في أنحاء تينيسي. وسألتها سؤال تاني، هل المدارس الخاصة أو المدارس الشارتر بيقدروا يساعدوا فيها ولا المدارس الحكومية بس؟ قالت لها لا، في معظم الأحيان بيقدروا، بس هي في مشكلة في المدارس الخاصة لأن هم ماشيين بقوانين معينة أو يعني مش تحت القيادة التامة لإدارة التعليم في ناشفيل. بس برضو نسأل ونشوف ممكن يقدروا يساعدونا بأي وسيلة من الوسائل. We have a case I would like to present it to you guys, and you need your advice. A kids in 9th grade one day was in the school, and the school told him you have to leave because the teacher may have corona and you have to go and get tested. The kids left. He called his father. His father picked him up and he tested him. It was negative. He went back to the school a couple days later. They told him the kids cough in the class. So they told him he must leave and go test it. He left with his father picked him up and he left. He been tested. The only issue is these kids have allergy, severe allergy. And he received an official letter from Vanderbilt hospital or medical that is he get allergy, not corona. He returned with his father to the school with this document. The school rejected that, and they said the final call to the nurse in the school, not to Vanderbilt, even though he is being treated in Vanderbilt from this allergy for some times. When the father tried to go and explain, he got conflict with, we believe, the assistant principal, and lead into calling the police. And the story, getting bigger and bigger. And now the kids, they don't want him in the school. And we need to know what is the right of the parent, how to solve this issue. It's complicated since both parent, they are working. So every time somebody have to go, pick him up and all that. And the parent, they feel the school doesn't care. It's just they want to, kind of like giving hard time. By the way, the assistant principal pushed his father twice by hand, touch, by whole shoulder, and he called the police, and he has a police report on that. So wow, that's a really intense situation, and I know school is so hard right now with COVID, and it's so hard for parents. Short version is we would be very happy to talk with this parent if they're interested. MNPS does have COVID policies that they're supposed to follow. Sometimes it can be a really helpful strategy to ask for, where is the policy that you're following? Please, can I have a copy of the policy that you're following so you can check whether what a school is doing is actually following a policy, or if they're making something up or making things more hard than they need to be. Well, but it sounds like it's gone beyond that point, so I think it would be great to have a conversation هو with أستاذ يوسف قال لها مثل في مشكلة، واحد مصري ابنه كان بيكح في الفصل، فمشوه واتصلوا بوالده يجي ياخده، فجه خده عشان يعمل تيست للكورونا لأنه كان بيكح في الفصل. طبعا عمل التيست كان نيجاتيف مش بوزيتيف، الحمد لله. رجع الفصل تاني برضو الولد عنده كحة لأنه عنده حساسية. معاه جواب من فاندربيلت إنه بيتعالج من الحساسية من مدة طويلة جدا.
ودى الجواب للمدرسه قال لهم انتوا ليه كل ما ابني كح تودوه وتقولوا روح اعمل تيست كورونا والكلام دوت. فطبعا لقى مقاومه من المدرسه واسلوب مش صح، وده بيحصل مع كتير مننا، خلي بالكم. ده لاسباب كتير ممكن نتكلم عليها بعدين، بس ما علينا. طبعا مساعده المدير بتاعت المدرسه، وصل ما بينهم المشاهدان ان هي زقته مرتين في كتفه واتصل بالبوليس عمل ريبورت. طبعا المشكله دلوقتي ان هو يعني لوك لايك ان هم مش عايزين الواد في المدرسه وعايزين يمشوه باي طريقه. فطبعا هي قالت طبعا موقف مش ظريف طبعا اللي حصل، وبتأسف لهذا. بس المشكله ان دلوقتي كوفيد عامل مشاكل كتير في حتت كتير، بس بكل بساطة هي ممكن تساعد في الموقف دوت، تساعد ولي الأمر وتشوف إيه هي الرولز أو القواعد اللي المدرسة ماشية عليها، بناء عليه مشت الولد دوت من كده من المدرسة كل شوية عشان بيكح وعنده ألرجي. وقالت إن الممرضة بتاعت المدرسة هي اللي تقول، مش فاندر بيلد اللي تقول. فمش عارف ده إزاي حاصل. واحد سارة. شكرا يا أستاذ أشرف. Thank you. I will have this gentleman and his wife contact your clinic. But I have a question. Can the parent have the right to have the rules book in Arabic language? Most of this parent they are not fluent in English. So even if you hand them the book from Metro, it's useless. It's some paper. Yeah. So the main handbook is available in Arabic, and we included the link. Al-Mahaba included the link under the Facebook thing for the handbook in English and in Arabic. But the school might be behind in translating all these other things. So I don't know if the COVID policy is available right now in Arabic, but the parents should have a right to receive notices in a language that they can use. That might require some advocacy, to get that. But yes, parents should be getting information about their child's education in a language that they can understand. Okay. طبعا من حق الوالدين ان هم يستلموا الكلام دوت باللغه اللي هم بيتكلموها. على فكره يعني لو في اي قرار اتخذ ضد ابنك او بنتك في المدرسه ومكتوب باللغه الانجليزيه وانت ما كانش عندك الطريقه ان انت تعرف بالظبط ايه اللي مكتوب فيه، ويا ريت ما نخليش الولد هو اللي يترجم لان ممكن يترجم حاجات غلط. لا، لازم نسال حد في الموضوع دوت. والمفروض المدرسه لو هتبعت حاجه هو غلط فيها او عمل فيها مشكله، المفروض تبعت الدوكومنت دي او الجواب دوت باللغه اللي انت بتتكلم بيها. مش من الصح ان هم يبعتوا دايما باللغه اللي اولياء الامور ما يقدروش يفهموا. Okay. خلاص. Well, at the end, I would like to thank three of you. We really learned a lot today. We get the opportunity to understand some of the right that was missing in the middle. Hopefully, in the future, if we can, another program for the parent, not for about the children, for the parent, how they can watch out for the kids and what is the best thing in order for the communication between the parent and the school. If you encourage the parent to attend the meeting in the school and all that, if this is something in your field, we will appreciate it. If we can do something like this in the future. Thank you so much for having us. Thank you all. At this time, I will just read the announcement and short think about what we talk about today. في آخر اليوم أنا طبعا اتشكرت لهم وقلت لو في ممكن نعمل برنامج تاني للأهالي، إيه حقوقهم، للمفروض إن هم يروحوا المدرسة ويبقوا involve مع المدرسة ومع القرارات المدرسة بتاخدها. الموضوع بتاع النهارده حقوقك في التعليم للأولاد. المفروض إن في قانونين الأولاد بيمشي بيهم، قانون اللي هو المدينة اللي أنت فيها وقانون الفيدرالي. القوانين بتطبق على كل الناس، بس بيبقى في حاجات دايما في مشاكل. الأولاد اللي عندهم إعاقة
أو الأولاد اللي عندهم، والإعاقة مش لازم إعاقة جسدية أو ذهنية. في بعض الأحيان في أولاد بيبقوا شقاي شوية، في بعض الأوقات عيال مش قادرين يعني يتقبلوا العلم، أو قدراتهم على الحفظ بينسوا على طول، حاجات زي كده. من ضمن لو أنت عندك أي مشكلة مع أي مدرسة، أول حاجة وفر الريكورد. أي حاجة تقدر تعملها اكتبها، اعرف إيه الموضوع علشان ما يبقاش فيه لخبطة. الآباء لازم يعرفوا الحقوق، ولازم يكونوا متدخلين مع أولادهم، مش ساعة ما تحصل المصيبة نجري وراهم. لازم حاولوا إن يكونوا عندكم علاقة بالمدرسة، علاقة بالمسؤولين، علشان ده هيساعدكم في كتير. لو قطعك أستاذ يوسف بعد إذنك، لو سمحت، أي جواب يجي لك من المدرسة من فضلك خليه، ما ترميهوش، لا خليه معاك في الريكورد، خليه في حتة في البيت عندك، عشان ده ريكورد للطالب أو لابنك أو لبنتك، اللي بيها لو اتخذ في حقهم أي إجراء في المستقبل نطلع الورق ده كله ونشوف. لأن ساعات بيبقى فيه تنبيهات قبل ما المشكلة تكبر ممكن نلحقها، بس الناس ممكن تستهون بالجوابات اللي بتجيلهم من المدرسة. في نهاية الحلقة هعيد بس الأحداث اللي هتبقى موجودة الكام أسبوع اللي جاي. الأسبوع اللي جاي في المكتب بتاع المحبة سنتر، من يوم السبت من الساعة 10 للساعة 12 هيكون في ناس موجودة، إنك أنت لو عايز تقدم على شغلانة جديدة، أو أو طلبة الجامعة اللي عايزين يعملوا ريزوميه أو يعملوا الابليكيشن بتاع الكوليج. خلي في الفكر ان الوقت ساعتين. فلو واحد جاي بقى ممكن نعمل ايه، ده ما ينفعش. عايز تيجي، عايز تقدم على حاجة، تيجي تقول لنا عايز تقدم على ايه، اوراقك معاك جاهزة، الجرين والسوشيال والحاجات دي كلها، مش هجري اجيبها من العربية. الناس اللي احنا بنجيبهم دول ناس متبرعين، لكن لازم نحترم وقتهم، وخصوصا ده في الويك اند، فلازم نحترم الناس، والا هنقول لك لا ما ينفعش، وهتضطر تستنى مش للاسبوع اللي بعديها، للمره الجايه. فخلينا نساعد بعضينا في المواضيع دي. البرنامج بتاع الدروس بتاعت البيزنس هيبتدي في اكتوبر 26. اللي عايز يقعد يسمعها ويفهمها ويتعلمها ويعرف ايه المواضيع دي والواجبات، وازاي يعمل اوراق المحل، ازاي يعمل كوبريشن، ازاي يعني الريكورد بتاعه يبقى كويس. لازم تسجل نفسك مع ليديا عشان تديك رقم للزوم عشان تقدر تخش. ودي الكلاس ده هيبقى كل يوم 3 مرات ورا بعض، وبعد كده هيبقى في جروب من الناس ممكن يساعدك انك تعمل الكوبريشن والحاجات دي كلها. يقول لك تعملها ازاي او ايه المناسب ليك. يوم السبت الجاي من الساعة 6 للساعة 8 بعد الظهر هيكون في بارك، ليديا هتبعت العنوان بتاع البارك ده. هيكون في فيلم باب الحديد. الفيلم ده قديم، من الافلام المشهورة مصريا وعالميا. ده في قاعدة خارجية في بارك موجود في ناشفيل. فيفضل اللي جاي يجيب معاه كراسي أو ملاية يقعد عليها. دي حاجة مهمة. في الكراسي اللي هي بتتطبق دي. هنكون في لب وباب كورن وشاي وقهوة. هي عبارة عن يوم يعني الناس تقعد مع بعضيها وفرفشة، وكل واحد ينسى الشغل وينسى الحاجة اللي هو ايه قرفاه يعني. يوم 6 نوفمبر، يوم ده في المكتبة العامة، هيكون من الساعة 10 للساعة 2. من الساعة 10 للساعة 2 أي طالب في ثانوي من جريد 9 أب يجي. هيكون في مساعدات، معلومات عن الجامعات، معانا معلومات عن كذا جامعة في تينيسي، يقدر يسجل نفسه في حاجات كتيرة. يعلموه ازاي يجهز نفسه للجامعة، يعلموه ايه اللي الجامعة بتدور عليه، حاجات كتيرة. وأفضل إن الآباء يجوا هم والأبناء، علشان برضو في فرصة للآباء إن هم ياخدوا فكرة إيه الحاجة اللي مطلوبة من ابنهم أو بنتهم.
وزي ما انا قلت قبل كده وبقولها على طول، لو الابن الكبير او الابنه الكبيره هي اللي في ثانوي اهتم جدا، لان هو ده اللي هيتعامل معاه الاولاد التانيين اللي بعديهم. لان اولادك لو عندك 20 عيل كلهم بيبصوا للكبير، ما بيبصولكش انت او لمراتك، كلهم بيبصوا للكبير بيعمل ايه وبيتبعوه. فالخطوة الأولى دي يعني كبيرة لناس كتيرة، يعني خد معلومات، خد معلومات ممكن ما تكونش عارفها، يعني اعرف ايه الدنيا في الجامعات. يوم الأربعاء اللي هو بعد يعني كمان 3 أيام الساعة 7 للساعة 8 في زوم ليديا هتنزله. واحدة ست هندية من الهند، فيعني خلينا هندية من الهند. المهم هي كانت بتشتغل في مصنع، ويعني قامت نظمت انها تعمل نقابة للعمال بتوع المصنع وكده. فهي جاية تدينا، يعني جاية أمريكا بتدي خبرتها في اللي عملته والنجاح اللي هي عملته. أنا ما بقولش إن إحنا نقلب المصانع يعني ونعمل فيها، بس على الأقل نسمع ونفهم إيه حقوقنا، حتى لو بنشتغل في شركات خاصة. يعني في آخر الحلقة أرجو أن تكون الحلقة بتاعت النهاردة ناس استفادوا بيها. ربنا يوفقكم. اللي عنده أولاد متعبين أو اللي عنده أولاد مظلومين، الناس دول ممكن يساعدوه. وزي ما قلنا والأستاذ أشرف قال في الترجمة، احتفظ بكل حاجة، احتفظ بكل حاجة حتى لو صغيرة، لأن وقت الجد الموضوع ده مهم. شكرا ليكم، شكرا أستاذ أشرف، شكرا يا ليديا، وإلى اللقاء. شكرا يا استاذ يوسف، تصبحوا على خير. شكرا يا ليديا. لا أنت